كنتواجدوا في برشلونه، في ال plage ديال برشلونه. شنو السبب اللي خلاني نطلع من غرانادا لبرشلونه؟ كملوا la vidéo حتى الاخر باش تعرفوا. هاد la vidéo كنت صورته الخميس اللي فات، ولكن ما كتبش اللوحو بسبب واحد الخال توفى ليا، اللي vraiment ما دوزش انا وياه قليل وكان عزيز عندي بزاف، ولكن هذه سنة الحياه. الله يرحمه والله يوسع لي في النار. السلام. اليوم ان شاء الله خاصني نطلع لمدينة برشلونة ضروري باش نقاد شي اوراق ديولي. واول حاجه، من بعد ما فقت غسلت المواعن، وضروري ما نستيكي على الدار، النظافة من الايمان. من بعد ما قديت الشغل ديال الدار، كانوا شي حوايج موسخين ديالي نط صبنتهم. وهاد الايام مدينة غرناطة فيها الحال سخون على الجد، وقلت اللهم نفيق مع الصباح نقاد الامور ديالي، واخا ال car عندي حتى العشيه. واول حاجة درت من بعد ما خرجت، مشيت لواحد ال piscine كاين حدانا، وهاد ال piscine الاخوان الثمن ديالو كيوصل اورو. غرناطة هاد الايام بحال مريح غير في مراكش. واول حاجة درت، ضربت لي بواحد العومه. دراري صغار عندنا 5 سنين، 6 سنين، كتلقاهم كيعوموا في ودونه. شوف شوف. راه فيها 190. جوج. جوج. من بعد ما ساليت، جيت للدار، دوشت وجمعت الحويجات ديالي وقصدت المحطة ديال الكيران. الحال سخون في غرناطة ومدريد حتى هي الحال سخون على الجهد. عندي ما عرفتش 6 سوايع، عندي من 6:30 حتى ل 11:30. شدينا الطريق في امان الله، ضربنا واحد 6 سوايع واخيرا يلا وصلنا. ما قدرتش نسافر من غرناطة لبرشلونة direct حيت كاين الطريق بزاف. قلت اللهم نهرس في مدريد. جيت لهاد ال hostel بت، واول حاجة درت، دخلت ضربت بواحد تدويشه وجيت طحت KO. صباح الحال وخاصني نشد الطريق ديالي لبرشلونه. نعم، عشان تصلي في مكان براحتك. شكرا. صليت صلاة الصبح ديالي، الله يتقبل، وكان حدايا واحد الاوتيل ديال كريستيانو رونالدو، وقلت ندخل ليه ون partager معكم الاجواء كيفاش دايرة هنايا. هذا هو العام اللي داو فيه اليورو 2016. هذا الصباط ديالو، هانتوما كاين ال ballon d'or ديالو الفوق، نطلعو نشوفو الاخوان. الحذاء الذهبي ديال كريستيانو، شمن عام والله ما عرفنا. ballon d'or، ويلي ويلي شحال من. مشيت تقديت لي شي لعيبات وقصدت المحطة ديال الكيران اللي كاينه في مدريد. شديت ال car، ضربت واحد 5 سوايع، وصلت لبرشلونة وما كنتلاقى غير مع الفقيه. مشينا للمسجد، صلينا صلاة الجمعة مجموعين وريحنا كنتغداو انا وياه والدراري صحابنا. تغدينا بداك الشيء اللي قسم. الجمعة شحال بقيتي ضربتي كسكسو رضا؟ انا شحال بقيت كليتو اخويا. الصراحة ديما كل جمعه كناكلو الصراحه. ياك. نكذب عارف راه ولاد حومه وحده، راه ما فهمتي، راه ما نفوتوش بعضياتنا. وبنادم راه الغربة هادي راه الله يحسن العوان، راه كل واحد فين كتجي الخدمه، راه ما يبقاش بنادم مع بعضياته، فهمتي؟ كاين الدار. احسن. والله الا بزاف ديال الدراري تما كنحط شي story، فينا هو عشيرك الفقيه. دابا راهم عارفين الاخوان، كله فين كدي الوقت، كاين كدور تا كدور وكتلاقاو. يقدر بنادم تجي خدمة يعيط ليه واحد باغي واحد، راه ما يمكنش دابا تقول لي ريح معانا كذا، خلي تا هو الله يسهل عليه رزقه جا، راه بنادم ما تخليهمش. ولكن راه شي كيكال على شي، فهمتي؟ راه حنا مع بعضياتنا وما كنفوتوش بعضياتنا، هادشي اللي كاين. من بعد ما تغدينا، بمناسبة ال plage كان غير قريب لينا، قلت الريض علاش ما نتبحروش انا وياك. هودنا تبحرنا بجوجنا. كاين. مازال الحال ما طالع شوي. ها. ما كنتش الاخر فين تحيات عمان. حاطك ورا الصفرة شتيها. شوف غنمشي دابا. سير ضرب. وراه باقي محتاجينك الفقيه، هو جا صاحبي. من بعد ما تبحرنا وسالينا، مشيت للغرض اللي كنجي على قبلو، الغرض اللي هما الوريقات ديولي، خاصني نجمعهم باش نهودهم معايا بحالي. انا داير صاكي فوق كتافي، عاوتاني غادي راجع بحالي لكرانادا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله.